نخلصوا procès يا سيدي، غادي بين ال cycliste نخلصوا procès. بطلت تتصور. 150 درهم باطل. قلنا طوموبيلات شي الفوريان هانيه، ما عندهاش موطور، غادي نمشيو في القناه. الله يهديكم، تساعدوا معنا شويه، ساعدوا معنا. شومه ال dépannage باش يحيدوها ديال الماطر. بكرة ماشي موطور هنا. 150 150 قريمه. او شومه كاع، ديروا لنا شي حل. ما عندوش l'assurance باش dépannage، ما عندوش العباد باش dépannage، مشي dépannage وكاك باطل. عنده l'assurance، عنده ورق، عنده كل شيء، يخلص ال procès ديالو وينزل. او واش كاين ولا ما كايناش؟ نخلصوا la loi ديال الناس اتعاب. هاك اسيدي، تمشي تخلص dépannage 150 درهم، تخلص الفوريان. ولا تهز الموطور. ديما. الدري كان ديما واقف ديما. مسكين، الدري كان واقف مسكين هنايا. ها. و dépannage خاصها dépannage بعدا. واش بدير واحد ديال ال dépannage؟ يلا صاحبي، ما تهضرش معاه. ال dépannage ديالي انا، ما تهضرش معاه، الله يسهل عليك. ما ال dépannage مالو؟ وجرد cycliste ديال الموطور وكاين الشهود. شو هما؟ ترى بياسة راهي مفرقع ال chambre، راه مفرقع، غادي بيه توقفني. مفرقع ال chambre. راه مفرقع، هاو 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 مفرقع مفرقع مفرقع. شو ال chambre؟ وانت ال chambre راه وقفني، انت ما كنتش démarrer. انت غادي بها ال cycliste محشومه. انت ما كنتش راكب عليه وصاحبي. والو صاحبي، صافي طيح ولا حشومه، حقره هذه وحقره. وجع تحت الله هذيك، وتقول لك خلصتك ال procès، وتقول لك ندي الفوريال. علاش؟ لو 3000 ريال ديال ال dépannage و50 درهم ديال الفوريال، ما عرفت تولي 200 درهم وتشد النوبة والصبر. راه انا عارف هذا الشيء، راه حنا طبنا في هذا الشيء، راه حنا طبنا في هذا الشيء يا صاحبي. حشومه وصبر. لا شوف الريقل وريقات الشركات ولا ما كاينش مشكل. الموتور مفتوح دابا، الموتور حنا ال dépannage خاصها تحيد الماطر، تحيد dépannage سالينا. الله يسهل عليك، انت حتى في الطوموبيلات شي حاجة موتور مفتوح، وما علاش غادي هذاك 3000 3000 3000؟ وراه قريمه هادي، راه نايضه باك صاحبي فهادشي. راه كلشي عايق، راه بنادم لابد حيت صافي طاب، بقى لا غير لا حبس لا والو. فابور دون لنا حل. الدري غادي بيه صايب مفرقع ال chambre، دير casque. بقات لهم غير casque. وقت الشور. صافي حيد حيد حيد.